في هذا الفيلم الوثائقي سوف تشاهد جبل سدوم الذي أهلكه الله بعاصفة من الأمطار الكبريتية، ثم أثناء السفر على طول البحر الميت سوف تذهب إلى أنقاض مسعدة. بنيت هذه القلعة من قبل الملك اليهودي هيرودس الكبير، وسوف أخذك أيضا إلى قلاعه وموقع قبره الذي يقع في بيت لحم. ثم سوف نتوقف في كهوف قمران، حيث وفي الآونة الأخيرة تم اكتشاف مخطوطات للبحر الميت. في القدس سوف أخذكم في مختلف الأماكن ذات الأهمية التاريخية مثل الجدار العازل والمسجد الأقصى، وسوف أخذك أيضا إلى كنيسة المهد مسقط رأس النبي يسوع. ثم سوف نسافر إلى الشمال لرؤية مدينة الناصرة وبحيرة طبرية حيث نشأ النبي يسوع، وأجرى العديد من المعجزات. على طول الطريق سوف تشاهد مواقع القبور ل10 أنبياء: النبي موسى والنبي لوط والنبي زكريا والنبي الخضر والنبي شعيب والنبي داود والنبي إبراهيم والنبي إسحاق والنبي يعقوب ونبي الله يوسف عليهم السلام جميعا. وسوف أخذك أيضا إلى موقع قبر بلال الحبشي، صحابي جليل للنبي محمد عليه الصلاة والسلام. يمتد جبل سودم حوالي 11 كيلومترا طولا و5 كيلومترا عرضا، 226 مترا فوق مستوى سطح البحر الميت، و170 مترا تحت مستوى سطح البحر. وحيث أن التربة السطحية تتكون من أكثر من 95% من الملح، لا يمكن لنبات أن ينمو في الجبل، وهذا يخلق المنظر الطبيعي لشكل القمر. بدأت رحلتي وفي نفس الوقت كنت أسير إلى جانب الجدران الرئيسية من الهالة النقي. منذ عقد من الزمان كان عدد من الكهوف المذهلة مفتوح للجمهور، ولكن الملح سريع وسهل الانهيار. عقب بعض الأحداث لانهيار صخري طفيف أغلقت الكهوف لسبب آخر يتعلق بالسلامة. يشير الكتاب المقدس إلى أن هناك أكثر من مدينتين تم تدميرهم، ليس فقط سدوم وعمورة. علماء الآثار بمساعدة خرائط الأقمار الصناعية حددوا موقع 3 مدن أخرى في المنطقة دمرت من قبل نفس الانفجار، والذين عرفوا بمدينة آدما، صبويم، ومدينة زور، والتي تعرف أيضا باسم بيلا. وكانت هذه المدن باستثناء زور ليست صغيرة، بل كان عدد سكانها بالآلاف. عاش النبي لوط عليه السلام في نفس الوقت الذي عاش فيه النبي إبراهيم عليه السلام، وهو بعث كرسول إلى قبيلة مجاورة. وفقا للقرآن هذه القبيلة كانت تمارس الشذوذ الجنسي، وعندما قال النبي لوط عليه السلام لقومه أن يتركوا الخطيئة، ولكنهم أنكروا أنه كان نبيا واستمروا في أسلوب حياتهم. نتيجة لذلك دمر الله القبيلة في كارثة رهيبة. وصف القرآن الكريم الأحداث في سور مختلفة. ها هي سورة الأعراف، الآيات من 80 إلى 81. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. سورة العنكبوت، الآيات 34 و 35. قال رسلنا إلى لوط: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. أفعال قوم لوط أحزنت قلبه، وانتشرت سمعتهم غير الطيبة في جميع أنحاء الأرض، في حين أنه ناضل ضدهم. مع مرور السنين استمر في مهمته ولكن دون جدوى. لو كان المنزل مكان الراحة والسكينة فلوط لم يجدهم، لأنه كان يعذب داخلا وخارج منزله. كانت حياته عذاب مستمر وعانى كثيرا، لكنه ظل صبورا وصامدا مع قومه،
وتوالت السنين ولم يصدقه أحد، وبدلا من ذلك استهانوا بدعوته وتحدوه بسخرية. القرآن سورة العنكبوت الآية 29. إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. عندما غلبه اليأس صلى لوط إلى الله لكي يحقق له النصر وليدمر الفاسدين، ولذلك تم إرسال 3 ملائكة إلى بلدة سدوم، ووصلوا إلى أسوار البلدة بعد الظهر. كان الشخص الأول الذي لفت نظرهم كان ابنة لوط التي كانت جالسة بجوار النهر تملأ إبريقها بالماء. عندما رفعت وجهها ورأتهم ذهلت من وجود رجال بمثل هذا الجمال على الأرض. واحد من الرجال سألها: يا آنسة، هل هناك مكان للراحة؟ فتذكرت طابع قومها فردت: ابقى هنا ولا تدخل حتى أبلغ والدي وأعود. وتركت إبريقها بجانب النهر وركضت بسرعة للمنزل. يا والدي، وبكت. هناك شباب يطلبونك عند بوابة المدينة، وأنا لم يسبق لي أن أرى مثل وجوههم. وشعرت بالأسى الشديد لأنه ركض سريعا لضيوفه وسألهم من أين أتوا وإلى أين يذهبون، وهم لم يجيبوا على أسئلته، وبدلا من ذلك سألوه عما إذا كان يمكن أن يستضيفهم. وبدأ التحدث إليهم وتعجب من موضوع طبيعة شعبه. واضطرب لوط وحاول أن يقنع ضيوفه بعدم قضاء الليلة هنا دون الإساءة إليهم، ولكن في الوقت نفسه يريد تمديد الضيافة لهم بطبيعة مثل العادة مع الضيوف. حاول عبثا أن يقنعهم أن الوضع محفوف بالمخاطر، وفي النهاية أقنعهم أن ينتظروا حتى حلول المساء لكي لا يمكن لأحد رؤيتهم. عندما حل الظلام على البلدة اصطحب لوط ضيوفه إلى بيته. لم يكن أحد على علم بوجودهم، ومع ذلك بمجرد أن رأتهم امرأة لوط خرجت من المنزل بهدوء لكي لا يلحظها أحد، وبسرعة ركضت لقومها بالإخبار ونشرتها لجميع السكان كالنار في الهشيم. واندفع الناس إلى منزل لوط بسرعة وحماس. فوجئ لوط باكتشافهم لضيوفه وتساءل من الذي يمكن أن يكون أخبرهم. الأمر أصبح واضحا عندما لم يجد زوجته في أي مكان، مما زاده حزنا على حزنه. ولما رأى لوط الحشود تقترب من منزله أغلق الباب، ولكنهم ظلوا يقرعون عليها. ناشدهم أن يتركوا الزائرين وحالهم وأن يخافوا عقاب الله، وحثهم على أن يكونوا أوفياء جنسيا لزوجاتهم، وهذا ما أحله الله. انتظر قوم لوط حتى أنهى خطبته القصيرة، وبعد ذلك علت الضحكات. أعماهم الهوى فكسروا الباب، وأصبح لوط غاضبا جدا، ولكن وقف عاجزا أمام هؤلاء الناس العنيفة. قال أنه كان غير قادر على منع إساءة الناس لضيوفه، لكنه وقف بحزم وواصل مناشدة الحشود. في تلك اللحظة الرهيبة تمنى أن يكون لديه القوى لدفعهم بعيدا عن ضيوفه، وتراه في حالة من اليأس والحزن. وقال لضيوفه: لا تخاف ولا تحزن يا لوط، نحن الملائكة وهؤلاء الناس لن يؤذوك. عندما سمع ذلك خافت الحشود وشعرت بالرعب وهربوا من منزل لوط. كانوا يهددونه وهم يهربون. حذرت الملائكة النبي لوط وطلبت منه ترك منزله قبل شروق الشمس، وأن يأخذ معه جميع أفراد أسرته باستثناء زوجته. كان قد أمر الله بهلاك مدينة سدوم. أمطرت عاصفة من الكبريت على المدينة، وتم تدمير كل شخص وكل شيء بما في ذلك زوجة لوط. روى الله عز وجل القصة في القرآن، سورة الحجر الآيات 58 إلى الآية 77. بسم الله الرحمن الرحيم.
عندما أتى الرسل أو الملائكة إلى عائلة لوط، قال لوط: جاء سكان المدينة مبتهجين على خبر وصول الشبان. كما أوضح الله تعالى في القرآن سورة الشعراء الآيات 170 إلى الآية 175: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنجينا وبنيت هذه المدن إلى حد كبير من الحجر الجيري. عندما يتم حرق الحجر الجيري مع الكبريت فإنه ينتج رماد كبريتات الكالسيوم. تحليل رفات في سدوم وعمورة يكشف أن كبريتات الكالسيوم نظيفة جدا مع عدم وجود عملي للعناصر النادرة، وفي الحقيقة القليل من العناصر النادرة تظل مكثفة، والحرارة الشديدة كافية لتحطيم المباني من الحجر الجيري بأكملها وتبخير كل المعادن الأخرى. النشاط البركاني لا ينتج هذا النوع من الرماد النظيف. الحجارة الأصلية لهذا الموقع لونها أبيض شاحب على شكل أحادي. التغيرات الكبريتية لهذا الشكل عند التعرض لحرارة عالية لمدة طويلة، كما هو الحال عندما أسفر تحليل تأثير الأشعة السينية وغيرها من التجارب على أن كرات الكبريت يصل فيها الكبريت النقي إلى 98.4%، وهو أكثر نقاء من الكبريت الطبيعي. وحتى الآن 5 مدن تحولت إلى رماد وتحتوي على كرات الكبريت متناثرة في جميع أنحائها. تم العثور على موقع كل من هذه المدن عن طريق التدقيق في خرائط الأقمار الصناعية للمنطقة وتحديد مكان الأشكال الهندسية للمناطق المربعة والمستطيلة. في مناسبتين دخلت فرق التحقيق إلى المدن بعد سقوط الأمطار. كرات الزجاج تلمع في الضوء، فكشفت الأمطار عن آلاف الكرات، وتتكون هذه الكرات من مسحوق الكبريت النقي. بالتحقيق مع خبراء النشاط البركاني أكدوا أنه لا يوجد مكان آخر في العالم حتى في مكان النشاط البركاني به هذه الكرات لهذا التكوين. عندما سقطت هذه الكرات من السماء، والتي قدرت أن تكون درجة حرارتها حوالي 5000 درجة مئوية بعد هلاك كل شيء حولها، لا تزال الحرارة تذيب الرماد التي تكون حولها. وهكذا كانت تحيط الكرات غلافا زجاجيا من الرماد الذائب الذي صلب الرماد. ويتكون عمود الكبريت من 96 إلى 98% من الكبريت مع كميات ضئيلة من المغنيسيوم الذي خلق حرارة حرق مرتفعة للغاية. هذا هو المكان الوحيد على الأرض الذي يمكن أن تجد فيه كرات كبريت أحادية ونقية بنسبة 96% من الكبريت. هذا الكبريت ليس من أي نوع من الأنشطة الحرارية الأرضية لعدم وجود أدلة من هذا القبيل في المنطقة. الكبريت الحراري الأرضي به فقط 40% من الكبريت النقي، وهي من النوع المعين. الكبريت الأحادي أو المنشوري يتم الحصول عليه عندما يتم تبريد الكبريت السائل ببطء، ويكون بلورات طويلة تشبه الإبرة، وتمطر هنا حوالي من 2 إلى 3 في السنة. في هذا الوقت من السهل الحصول على كرات الكبريت التي هي في معظمها بحجم كرة الجولف. لقد حاولت جاهدا الحفر في هذه الجدران الغير مستقلة وأنا أمشي، ولكنني لم أنجح. أنا لست مسافرا من ذوي الخبرة. وحدي مع كل العتاد والكاميرا حملت إمدادات محدودة من المياه لم تكفي إلا لنصف الطريق، وبطريقة ما تمكنت من الوصول إلى أعلى هذا الجبل. كما وصلت إلى القمة تحت أشعة الشمس الحارقة التي تصل إلى 100 درجة فهرنهايت، بدأت أعاني من الجفاف الشديد. كنت الوحيد على الجبل في ذلك اليوم، لا توجد أي إمكانات للمساعدة. سرعان ما تخليت عن رغبتي في البحث عن هذا المكان الملعون، وركضت باتجاه القاعدة
لأنجو بحياتي بأسرع ما يمكن. شربت الكثير من السوائل والرقائق المالحة والمخبوزات السكرية بعد أن هدأت من تشنجاتي التي لا يمكن السيطرة عليها. بعد أن أخذت قسطا من الراحة في سيارة مكيفة الهواء وصلت رحلتي، وبالقرب من هنا يوجد عمود ملحي يقال أنه في الواقع لامرأة لوط. ظللت أنظر إليها باستغراب، وما حان الوقت للرحيل. بالمناسبة، هذه الأنواع من الأعمدة الملحية شائعة في المنطقة، وفي طريقي إلى القدس رأيت العديد منهم. بعد مغادرة جبل سدوم والقيادة إلى الشمال على الطريق السريع 90، مررت على الطريق السريع 31. على الجانب الأيسر رأيت طريقا ترابيا يؤدي إلى حصن ميتزاد زوهار، وتحتاج هنا إلى سيارة كبيرة ب4 عجلات قوية. على الرغم من ذلك أخذت فرصتي وقدت سيارتي الصغيرة لحوالي 1 كيلومتر. بقايا حصن ميتزاد زوهار بنيت على قمة تلة مارلستون، نصفها حجر الجيري ونصفها من الطين. انهارت الجدران الخارجية التي تحيط الحصن وزالت. يعود تاريخ الأطلال إلى الفترة الرومانية البيزنطية، أو ربما إلى الفترة الصليبية المملوكية، وتحمل قلعة الطريق التجاري المالح القديم. خلال تلك الفترات كان الملح سلعة ثمينة، وقد دفع للجنود أجرهم بأكياس الملح، وعلى الأرجح أن القلعة كانت تستخدم لجمع الضرائب من هذه التجارة. على الرغم من أن هذا المدخل مفتوح، لكنه يوجد سياج يمنع الزوار من تسلق البرج الهش. صحراء النقب جافة جدا، وكان لازما على بناة الحصن أن يجدوا حلا للحفاظ على حياة الجنود، فبنوا الصهاريج والسدود على طول الوادي حلا لهذه المشكلة. يوجد بئر على سفح البرج، فهو يجمع المياه من السدود ويوفرها للقلعة. يقع سد على الجانب الغربي من القلعة. خلال الأيام المطيرة القليلة جمع التيار الماء وخلق بحيرة صغيرة. يمتد طول البحر الميت 67 كيلومترا وعرضه 18 كيلومتر في أعرض منطقة له، والبحر الميت هو أكثر بقعة منخفضة على الأرض. هذا هو أدنى مستوى للطرق في العالم. الطريق السريع 90 يمتد على طول إسرائيل والضفة الغربية للبحر الميت، وهو تحت مستوى سطح البحر ب393 مترا. وفقا للكتاب المقدس كان البحر الميت مكان لجوء الملك داود. تحتوي المحيطات على 3.1% إلى 3.8% من الملح، منها 97% هو كلوريد الصوديوم. يحتوي البحر الميت على حوالي 33% ملح، منها 15% فقط هو كلوريد الصوديوم. ما تبقى من الملح يحتوي على أكاسيد معدنية مختلفة. هذا يجعل الطين غني بالمعادن، وقد أتى الكثير من الزوار من مختلف الثقافات والجماعات للعلاج في البحر الميت، ذلك باستخدام حمام الطين الرمادي الأسود الذي يعود تاريخه إلى زمن قدماء المصريين. هذه الملوحة العالية سببت البحر الميت المشهور في العالم بخواصه. عندما وصلت إلى المسطح المائي تركيز الملح العالي ضرب في وجهي، شفتاي وعيوني، وهو الذي جعل بقائي في المياه مؤقت، وخرجت من المياه بأسرع ما أمكنني. حمام الطين جذب الذباب الماص للدم، واضطررت إلى الذهاب للاستحمام. الملوحة جعلت ظروف البيئة قاسية، حتى الحيوانات لا يمكنها أن تتعايش هنا، ومن هنا جاء اسمه. الملوحة العالية منعت الأحياء البحرية التي ترى بالعين المجردة من العيش فيه، مثل الأسماك والنباتات المائية. هذه المنطقة كانت تستخدم كأول منتجع صحي في العالم لهيرودس العظيم. كان المورد لأشكال متنوعة من المنتجات، من البلسم للتحنيط المصري للبوتاسيوم للتسميد. وهناك ميزة غير عادية للبحر الميت، وهي تفريغه للإسفلت. من خلال المرتشحات العميقة البحر الميت يبصق باستمرار حتى الحصى الصغيرة وكتل المواد السوداء.
وأمسك الأسفلت بالتماثيل، وتم العثور على المواقع الأثرية بعدما أمسك القار بجماجم العصر الحجري الحديث. واستعمل الأسفلت في عمليات التحنيط المصري والذي استوردوه من منطقة البحر الميت. أثناء القيادة والتوجه إلى القدس، التوقف عند مسعدة هي تجربة مثيرة ومشوقة، فقد بنيت هذه القلعة في عام 30 قبل الميلاد على يد الملك هيرودس. يبلغ ارتفاع المنحدرات على الحافة الشرقية من مسعدة حوالي 400 متر، ويبلغ ارتفاع المنحدرات على الغرب حوالي 91 مترا، والطريق الطبيعي لقمة المنحدر صعب جدا. تقع مسعدة على قمة هذا الجبل من جوانب حادة، وقمة مسطحة تطل على بانوراما صحراء في الغرب والبحر الميت في الشرق، فهي مرتفعة للغاية. يمكن أن تصعد إليها سيرا على الأقدام من ملف طريق الأفعى أو عن طريق التلفريك الذي يمتد من مركز سياحي من أسفل مسعدة إلى القمة. أعلى الهضبة مسطح وعلى شكل معين، مساحتها حوالي 550 في 270 مترا. كان هناك جدار حول الجزء العلوي من الهضبة بمجموع طول 1300 متر وارتفاعه 3.7 مترا، وتضمنت القلعة العديد من الأبراج والمخازن والثكنات والترسانة والقصر والصهاريج التي يتم تعبئتها من مياه الأمطار. وتؤدي 3 مسارات ضيقة ومتعرجة إلى البوابات المحصنة. وفي بداية الثورة العظيمة التي قامت ضد روما في 68 قبل الميلاد، احتل اليهود المتطرفين الموقع، وأصبحت مسعدة آخر معقل لهم في عام 72 ميلادية. حاصر الرومان مسعدة ونجحوا في الوصول إلى القلعة شديدة الانحدار في عام 73 ميلادية. بعد بناء منحدر عالي على جانبها الغربي الذي يبلغ طوله 114 مترا، الهجوم على المنحدر تكون من دفعة طبيعية من الأساس المتين، وسمح للرومان أخيرا باختراق جدار القلعة بضرب المنحدر في 16 من إبريل. وفقا لجوسيفوس، عندما دخلت القوات الرومانية القلعة اكتشفوا أن 960 من سكانها قد أقاموا جميع المباني، ولكن أحرقوا جميع مخازن المواد الغذائية وارتكبوا انتحارا جماعيا بقتلهم بعضهم البعض، فهم اختاروا الانتحار بدلا من الوقوع في أيدي الرومان على قيد الحياة. أعمالهم تركت وراءهم ملحمة من الشجاعة والبطولة. هذا هو القصر الغربي، ولقد تم الوصول إلى القصر الأصلي من خلال فناء مفتوح، وأوصل الزوار إلى غرفة العرش. وكان لغرفة خلع الملابس أيضا مدخل آخر متصل بالفناء من خلال غرفة الفسيفساء التي تؤدي بعد عدة خطوات إلى الطابق الثاني، حيث يوجد غرفة نوم منفصلة للملك والملكة. هناك 3 قصور صغيرة مثل هذا هنا أيضا. هذا هو برج كوليوم باريوم، وقد استخدم كمنزل للحمام والطيور وكبرج مراقبة ولتربية الطيور من أجل لحومها وفضلات الطيور التي كانت تستخدم كسماد لزراعة المحاصيل. واستخدم ليكون ميكيفية، وهو حمام الطقوس اليهودية. ووفقا للأنظمة اليهودية يجب أن يحتوي الميكيفية على ما يكفي من المياه لتغطية الجسم بأكمله لرجل متوسط الحجم، فحجم المياه اللازمة 40 سه أو حوالي 150 غالون. يجب على الميكيفية أن يكون متصلا بينبوع طبيعي أو إلى بئر من المياه الطبيعية مثل مياه الأمطار. وبما أن هذا الميكيفية كان بعيدا عن أي ينبوع طبيعي، فإنه يفترض أن يعمل بمياه الأمطار المخزنة وينغمس فيه سكان مسعدة. على الرغم من أن مياه الأمطار الراكدة تكاد تكون سطحية، لا يزال هذا الميكيفي يستوفي الشروط القانونية للطهارة في اليهودية. طقوس الطهارة والنظافة يمكن أن تكون فئتين مختلفتين تماما. كان لمسعدة 4 أبواب، واحدة منهم هذه البوابة الجنوبية،
استوطن الرهبان والنساك الجبل منذ القرون الأولى في المسيحية. كانوا يعيشون في الكهوف الطبيعية التي حولوها إلى غرف ومحاريب وغرف تخزين. أحضر النظام المتطور من القنوات مياه الأمطار من منطقة تجمع كبيرة إلى 5 كهوف كانت تستخدم كمخازن. تم بناء هذا الدير الناسك البيزنطي في القرن الرابع على الأنقاض، ولكن الرهبان تركوا هذا الموقع بعد الغزو الفارسي عام 614 ميلادية، وبنى منزل بحمام كبير بشكل متقن ليخدم الضيوف وكبار المسؤولين في مسعدة، وكان يتكون من فناء كبير تحيط به أروقة وعدة غرف كلها من الفسيفساء أو أرضيات من البلاط، وبعضها بها لوحات جدارية. كانت أكبر غرفة الغرفة الساخنة أو الكالداريوم، ودعم الأرضية صفوفا من الأعمدة المنخفضة مما يمكن الهواء الساخن من الانطلاق خلال الفرن تحت الأرضية وخلال الأنابيب الطينية على طول الجدران لتسخين الغرفة لدرجة الحرارة المطلوبة. اكتشفت بذور عمرها 2000 عاما خلال الحفريات الأثرية في أول عام 1960 بنجاح تاريخي في تاريخ عمر النبات. تخيل الهدوء في الغرفة والطيور تنقنق كما تفعل اليوم. في طريق الذهاب من مسعدة إلى القدس وطريق يعرضك للحفر الغارقة، رأيت الآلاف من الكهوف وتوقفت عند كهف قمران. من المعروف أن قمران هو المكان الذي وجد فيه مخطوطات البحر الميت منذ 65 عاما فقط. البقايا التي تم اكتشافها في قمران يعود تاريخها إلى العصر الحديدي، وكذلك الجدران، الفخار والبئر من المستوطنات اللاحقة. وحتى في تلك السنوات كانت المياه العذبة مشكلة في هذه البيئة الجافة، وأضيفت أنظمة قناطر لجلب المياه العذبة إلى المدينة من المناطق الأكثر خضرة في الشمال. تأسست قمران خلال الفترة الهلينستية من 104 إلى 134 قبل الميلاد، وظلت مسكونة حتى 68 قبل الميلاد. قد تم اكتشاف مباني متعددة المستويات وخزانات وأفران فخار ومنازل في هذا العصر، واستقرت الطائفة اليهودية إيسنز هنا خلال الفترة الهلينستية، وعزلوا أنفسهم عن حياة المدينة الكبيرة وعاشوا كمجتمع بديل طائفي. ويعتقد أن الطائفة كانت تأكل في وجبات جماعية وتتدبر الكتاب المقدس أغلب الليل، وتأخذ حماما كطقس يومي، ويمارس التبتل، وكان لديهم التقويم الخاص بهم. من المعلومات التي وجدها العلماء في مخطوطات البحر الميت حصلوا على صورة واضحة عن طريقة المجتمع في الحياة والمعتقدات، ويعتقد أن حوالي 200 شخص عاشوا مرة هنا. في عام 1947 اكتشف البدو المحليين جرة من الطين تحتوي على 7 مخطوطات في كهف يبعد 1.5 كيلومتر عن قمران، ووصلت المخطوطات القديمة أخيرا العلماء الذين تمكنوا من تقييم دقيق لعمر وقيمة المخطوطات. كشفت المزيد من الاستكشافات عن 972 نصا، بما في ذلك أقدم نسخة معروفة للعهد القديم، ويعتقد أن المخطوطات ترجع إلى طائفة إيسنس. وتصف بعض المخطوطات أهالي الطائفة وميلهم الخاص لليهودية. تم العثور على المخطوطات وقطع منها في حوالي 12 كهفا. يضم ضريح الكتاب في متحف إسرائيل الآن هذه المخطوطات حتى يتم الاحتفاظ بها في درجة الحرارة والرطوبة المثلى للحفاظ عليها مستقبلا. المخطوطات النحاسية وجدت في كهف رقم 3، وهم يعرضون في متحف عمان في الأردن.
عند الذهاب إلى القدس على الطريق السريع رقم 1 اتخذت مخرجا ودفعت مقابل زيارتي لقبر النبي موسى الذي يقع بالقرب من هذا التل الأحمر. هو معروف أيضا بالنبي موسى عليه السلام، والذي يعد واحدا من أقدس الرموز في القرآن الكريم إلى جانب النبي محمد عليه الصلاة والسلام. يضم هذا المجمع الكبير المحاط بسور 120 غرفة وعدد كبير من أغطية الرأس البيضاء فوق أسطحها وبرجها العالي. وقد تم بناء الموقع الأصلي في 1270 ميلادية من قبل السلطان بيبرس المملوكي. تم ترميم الحرم وتم توسيعه في عام 1885 وكون مساحة إجمالية قدرها 5000 متر مربع محاطة بسور من الحجر الجيري. يقع المدخل الرئيسي للفناء على الجانب الغربي، والمدخل مفتوح إلى فناء. حول الفناء غرف على طابقين، المسجد على الجانب الأيمن. في الوسط نوعان من الآبار التي تزود حجاج بيت الله الحرام بالمياه. على الجانب الشرقي من الساحة تؤدي بك الخطوات إلى مدخل المسجد. يوجد المسجد في وسط الفناء تحت أغطية الرأس الخضراء والمرسومة. تقع المئذنة أو برج الدعوة إلى الصلاة خلفه. الغرفة في الوسط هي أقدم قسم في الحرم. داخل الغرفة نصب تذكاري مغطى بقطعة قماش خضراء والتي تميز مكان قبر موسى. إذا كنت قد شاهدت فيديو رحلة السياحية للأردن، أنا أظهرت جبل نبو كمكان يعود إلى التقاليد اليهودية والمسيحية وكمدفن للنبي موسى، ومع ذلك لا يوجد قبر فعلي في هذه المنطقة. ومن المفارقات أن جبل نبو هو فقط 30 كيلومترا إلى الشرق من هذا الموقع. يذكر الكتاب المقدس أن موسى توفى في أرض مواب، والرب دفنه في وادي في أرض مواب، ولكن لا يوجد إنسان يعرف مكان قبره إلى هذا اليوم. اختيار هذا الموقع خاصة ليس واضحا، ويتعارض بوضوح مع وصف الكتاب المقدس. ومع ذلك هنالك كتابة معلقة على الجدار التي تقرأها أنه وفقا لصحابي النبي محمد أبو هريرة أعزه الله، هذا هو الموقع الحقيقي لقبر النبي موسى. وتقع مقبرة إسلامية حول هذا المجمع على الجانب الجنوبي الشرقي، وهو قبر واحدة اسمها ستنا عائشة أو السيدة عائشة، والتي كانت واحدة من زوجات النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ويبدو كتقاطع كبير. توفت السيدة عائشة في المدينة المنورة، وقد أدى صلاة الجنازة لها أبو هريرة أعزه الله، ثم دفنت في مقبرة جنات البقيع أيضا في المدينة المنورة على مئات الأمتار إلى الجنوب من النبي موسى. على جانب الطريق يوجد مقام حسن الراعي. هذا المقام هو في الحقيقة مقبرة. وفقا للتقاليد الإسلامية كان الراعي لجثرو أو النبي يعقوب عليه السلام الذي دفن هناك. بنيت جدران القدس الحالية تحت إمرة سليمان العظيم بين عامي 1537 و 1541. تم بناء بعض الأجزاء فوق الجدران القديمة التي بنيت منذ 2000 عام. تم بناء الجدران لمنع غزوات القبائل المحلية وتثبيت أي حملة صليبية من مسيحي أوروبا، حتى أنها صمدت أمام نيران المدفعية خلال حرب 1948. أسوار البلدة القديمة ترتفع حوالي 13 مترا وتمتد حوالي 3800 متر حولها. كان السلطان العثماني التركي يريد أن تحيط الجدران جنوب مدينة داوود أيضا، ولكن فشل المهندسين المعماريين في ضم جبل صهيون أو مدينة داوود، ونتيجة لذلك قطع سليمان رأس المهندسين. اليوم هناك 8 أبواب في أسوار المدينة. هناك 4 أحياء داخل المدينة القديمة المسورة في القدس: الحي المسيحي والذي يمتد من بوابة دمشق إلى الشمال حتى البوابة الجديدة، ثم يمتد على طول الجدار الغربي ليصل إلى بوابة يافا. يقع الحي اليهودي إلى الغرب من حائط المبكي، والربع المسلم هو الأكبر والأكثر اكتظاظا بالسكان من الأحياء ال4 في البلدة القديمة. يعرف الربع الرابع بالربع الأرمني، فقد كانت أمة أرمينيا
أول دولة تعلن نفسها دولة مسيحية، وفعلوا هذا في عام 301 قبل العهد القسطنطيني. ولكن الأرمن كانوا يعيشون في القدس منذ 95 قبل الميلاد. تأسس الحي الأرمني على جبل صهيون قبل الفترة الصليبية بقليل، من 1099 ميلادية إلى 1187 ميلادية. وبدأ الحي الأرمني في التطور، ووصل إلى حجمه الحالي خلال الفترة العثمانية من 1517 ميلادية إلى 1917 ميلادية. اليوم الربع الأرمني يغطي سدس البلدة القديمة، ويحد الحي المسيحي الربع المسلم والربع الأرمني. الربع المسيحي هو الأكثر زيادة في المدينة القديمة، لأنه يتضمن موقع موت يسوع ودفنه وقيامته، كنيسة القبر المقدس. الكنيسة تعرف أيضا باسم كنيسة القيامة للمسيحيين الأرثوذكس الشرقية، وهي مقامة على أحد المواقع التي يعتقد أنها تشمل كل من الجلجلة أو الجمجمة حيث صلب فيه يسوع، وقبر أو ضريح حيث دفن. يبدو أن المجتمع المسيحي الأول في القدس قد عقد الاحتفالات حتى أخذ رومان المدينة في عام 66 ميلادية، عندما اعتنق الإمبراطور قسطنطين العظيم المسيحية في عام 312 ميلادية. أمر ببناء العديد من الكنائس بما فيها هذه الكنيسة، وتضرر هذا المبنى بشدة من جراء إطلاق النار في 614 ميلادية، عندما غزت الفرس القدس في 638 ميلادية، وأجبر النصارى على تسليم القدس إلى الحكم الإسلامي تحت إمرة الخليفة عمر. كنيسة القبر المقدس في البداية أكملت وظيفتها ككنيسة مسيحية في ظل الحكام الإسلاميين، ولكن في 18 من أكتوبر 1009 ميلادية الخليفة الفاطمي حكيم بوحشية وبشكل منهجي قام بتدمير الكنيسة العظيمة. في 1048 ميلادية قدم الإمبراطور قسطنطين مونوماخوس الأموال لإعادة أعمارها، الأمر الذي فرضت عليه الخلافة شروطا صارمة. بدأ الصليبيون في ترميم الكنيسة في 1112 ميلادية. في الآونة الأخيرة ألحق بها حريقا في عام 1808 وزلزال سنة 1927 ميلادية، أضرارا فادحة. تاريخ الكنيسة الفوضوي واضح عند مشاهدة الزوار له اليوم. تختلط العناصر البيزنطية والصليبية والقرون الوسطى والحديثة في أسلوب مزيجي. كل مجتمع مسيحي حاكم زين الأضرحة بطريقته الخاصة والمميزة، ومن الغريب هناك أن يوجد مسجد عمر في منتصف الحي. ثم يأتي الحي اليهودي في هذا الربع من البلدة القديمة في القدس. سوف تجد العديد من المواقع المقدسة والتاريخية، كما في المزامير 122 صلوا من أجل السلام في القدس، هم سوف يزدهروا بالحب. هذا المبنى يضم قبر الملك داود. قد يأتي البعض للصلاة ويظهر التبجيل لملك إسرائيل الشهير وسلف المسيح، في حين أن آخرين يكثرون من قراءة النصوص المقدسة طوال اليوم في حجرة الانتظار بجانب القبر. يتم تغطية القبر بقطعة قماش مخملي مطرز بعبارة داود ملك إسرائيل هي في كيام. أول أغنية يهودية يتعلمها الأطفال، والتي تقوي الإحساس أن روح داود ما زالت معنا. هذا معبد كنيسة استخدمها جداو المسيحيين في القرن الأول، والتي أصبحت تعرف باسم كنيسة الرسل. تدريجيا جاء هذا النصب التذكاري ليقبل كقبر لداود، في البداية من قبل اليهود وفي وقت لاحق أيضا من قبل المسلمين. على اليد اليمنى بنى المسلمون أيضا مسجدا حيث يذهبون لتمجيد النبي داود عليه السلام. هذا المسجد قديم جدا، ويمكن للمرء أن يرى العمارة الكلاسيكية من العصور القديمة. يعتقد أن البيت المحروق قد أضرم فيه النيران خلال تدمير الرومان للقدس في عام 70 ميلادية. مدينة القدس العليا كانت معروفة بثرواتها، كانت تقع على مقربة من معبد، ويسكنها عائلات برسيلي الذين خدموا في المعبد. عندما اقتحم الرومان المدينة العلوية وجدوا مقاومة تذكر
جزء كبير من السكان كان على وشك الموت من المرض والجوع. وعلى الجانب الآخر من طريق الحي اليهودي توجد أنقاض كنيسة نيا، كشفت فقط منذ عقود. كانت نيا أو جديد في اليونانية أكبر وثاني أهم كنيسة بيزنطية في القدس بعد كنيسة القيامة. كانت مكتملة حتى القضاء على نيا لموقعها الهام الذي اكتشف حديثا فقط. وأنا أقترب من الحائط الغربي أتيت على البقية الباقية من المعبد الثاني، الموقع الأكثر قدسية في الديانة اليهودية. الجدار الذي نراه اليوم 57 مترا، ليس سوى جزء صغير من الجدار الغربي المقيد. الملك هيرودس بنى حول جبل المعبد حائط غربي طوله في الواقع 488 مترا عندما دمر الرومان المعبد الثاني وجرفوا المدينة. تبقى واحد من عدد قليل من الأشياء، وهو حائط المبكي في القدس. التقاليد اليهودية تخبرنا أنه عندما تم تدمير المعبد وأغلقت جميع الأبواب السماء، ولكن واحدة فقط بقيت مفتوحة، وهي بوابة الدموع. لذلك لآلاف السنين تأتي الناس ليفطروا قلوبهم ويسكبوا دموعهم على الحائط. هذا هو السبب في أنك سوف تسمعه يسمى حائط المبكي. التالي هو الربع المسلم الذي به المدخل الرئيسي عبر بوابة دمشق. هذه البوابة هي أيضا آخر محطة للحافلات، والتي تحضر الركاب من المناطق الخاضعة لحكم سلطات التحرير الفلسطينية، بما في ذلك بيت لحم والخليل. الربع المسلم يحتوي على المسجد الأقصى الذي هو ثالث أقدس موقع في الإسلام، وهناك العديد من المباني في هذا المجمع، وأنه ككل معروف بالمسجد الأقصى، والذي يعني المسجد الأبعد، يشير الاسم إلى جزء في القرآن يسمى الإسراء، الذي يقول أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم سافر من مكة إلى المسجد الأقصى، ومن ثم وصل إلى السماء على مخلوق سماوي يدعى البراق، ويعتبره البعض قد حدث قبل الهجرة بأكثر من سنة في 27 من رجب، ولكن لا يتم التعرف على هذا التاريخ دائما. هذا التاريخ يتوافق مع تاريخ جوليان يوم 26 فبراير عام 621 ميلادية، وإذا كان العام الذي يسبقها فيوافق 8 مارس عام 620 ميلادية. ويدعم المسجد من الداخل 45 عمودا، 33 منها من الرخام الأبيض و12 من الحجر، وهذا هو أيضا المكان الذي هو أول قبلة صلى المسلمون نحوها. عرف بالمسجد الأقصى أو ببيت المقدس، واستخدمت هذه القبلة لأكثر من 13 سنة، من عام 610 ميلادية وحتى 623 ميلادية. وبعد 17 شهرا من وصول النبي محمد صلى الله عليه وسلم للمدينة المنورة، التاريخ المعطى 11 فبراير عام 624 ميلادية، أصبحت القبلة موجهة نحو الكعبة المشرفة في مكة المكرمة. التغيير حدث فجأة أثناء صلاة الظهر في المدينة المنورة في مسجد يعرف الآن باسم مسجد القبلتين. النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يؤم الصلاة عندما تلقى الوحي من الله تعالى يأمره أن يتخذ الكعبة المشرقة قبلة. النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي كانت وجهته القدس بناء على تلقي هذا الوحي حول القبلة على الفور ليتوجه إلى مكة المكرمة، والمصلين وراءه فعلوا ذلك أيضا. ويطلق على القبلة الذهبية في الوسط قبة الصخرة التي بناها الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه عندما دخل المدينة. ومسجد قبة الصخرة له وجود لافت للنظر في المدينة المقدسة القدس، ويقع على جبل الهيكل، وهي بقعة مقدسة لليهود والمسيحيين والمسلمين. وبهذه الطريقة قبة الصخرة تذكير مرئي وملموس ليس فقط على وحدة الديانات الإبراهيمية، ولكن أيضا لخلافهم وخصومتهم. القدس القديمة تم تحديثها كثيرا هنا، يمكن للمرء أن يتجول ويرى التلال والناس يمشون في الجوار. المباني التاريخية ومناظر طبيعية جميلة للمدينة. هذه بالتأكيد واحدة من أجمل وأقدم المدن في العالم في فيلم هوليوود الغزاة من السفينة المفقودة، وإنديانا جونز وأعدائه في محاولة للاستيلاء على السفينة المفقودة للعهد.
عند نقطة واحدة في الفيلم، عدو جونز أخذ السفينة والتفت إلى إنديانا قائلا: أنت وأنا مجرد مرور عبر التاريخ، وهذا هو التاريخ. وهذا ما أحسست به في البلدة القديمة للقدس، المشي فقط من خلال الشوارع الضيقة والأزقة، ناهيك عن الأماكن المقدسة ل3 أديان. المرء مبهور بالتاريخ. على حمل زيتون في القدس في شارع سلمان الفارسي، هذا هو مقام سلمان الفارسي عليه السلام، ويقال أنه عاش مرة هنا. في أيامنا هذه يمكن المرء أن يرى مسجدا هنا يسمى سلمان الفارسي، وكان واحدا من الصحابة الأكثر شهرة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. كان أيضا أول من أسلم من الفرس. كان سلمان هو من جاء بفكرة حفر خندق كبير حول المدينة المنورة للدفاع عن المدينة وشعبها من 10,000 عدو للجزيرة العربية. سميت المعركة بمعركة الخندق. النبي محمد صلى الله عليه وسلم اعتبر سلمان من آل البيت، جزء من أهل بيته. على الجانب الأيسر من المسجد يمكن رؤية مقبرة إسلامية. المهدي في بيت لحم، الموقع المقدس. كنيسة المهدي تقع على القمة، وهي معروفة بجوروتو. يعتبر وقوعها فوق الكهف يميز مكان ميلاد المسيح الناصري. هذا الفناء الكبير المرصوف أمام الكنيسة هو ساحة المهدي هنا. تجمع الحشود أثناء عشية عيد الميلاد لغناء أناشيد عيد الميلاد لانتظار عطايا منتصف الليل. هذه هي كنيسة المهدي الرئيسية. يتم الدخول إلى الكنيسة من خلال باب منخفض جدا ويسمى باب التواضع. عند دخول هنا لافتة تكتب عليها: إذا قمت بالدخول من خلال هذه الأبواب فإنك تصبح رجلا كريم. إذا كنت رجلا كريما فسوف تصبح أكرم. وحافظ اليونانيون على هذه الكنيسة البطريركية الأرثوذكسية للقدس، وهي مصممة مثل الحرم. الكنيسة تتميز بالفسيفساء الذهبية التي تغطي الجدران الجانبية، والتي تهاوت الآن إلى حد كبير. هناك باب في الأرض في الأرضية العصرية الذي يفتح ليكشف عن جزء من أرضية من الفسيفساء الأصلي. كما تحتوي الكنيسة على مجموعة متشابكة من المصابيح في جميع أنحاء المبنى بأكمله. السلالم على جانبي الحرم تؤدي إلى أسفل عن طريق سلالم متعرجة إلى الجروتو. والكهف الذي يوجد تحت الأرض يعرف باسم مغارة المهد، وهو يخصص الموقع الذي يقال أن يسوع الناصري ولد فيه. تم وضع علامة على المكان الدقيق تحت المذبح بواسطة 14 من النجوم الفضية على أرضية رخامية، ويحيط بها مصابيح فضية. هذا المذبح لطوائف محايدة. المذبح الآخر في المغارة يحدد الموقع الذي وضعت فيه ماري المولود الجديد. الكنيسة المجاورة لسانت كاترين هي الكنيسة الكاثوليكية الرومانية، وبنيت على الطراز القوطي الأكثر حداثة، ومنذ ذلك الحين تم تحديثها أكثر. هذه هي الكنيسة التي احتفل بها البطريرك اللاتيني للقدس بقداس منتصف الليل عشية عيد الميلاد. أدرج النحت الغائر من شجرة جيسي مؤخرا لكنيسة سانت كاترين كهدية من البابا بنديكتوس ال16 خلال زيارته إلى الأراضي المقدسة في عام 2009. حجمها 3.75 في 4 أمتار، وجسمها يمثل شجرة زيتون مثل شجرة جيسي، وتعرض نسب المسيح من إبراهيم من خلال القديس يوسف بجانب زخارف كتابية أخرى. يهيمن على الجزء العلوي تمثال المتوج للملك المسيح، وهو فاتع ذراعيه يبارك الأرض. تم العثور على العديد من المحاريب في المجمع أيضا، بما في ذلك محراب القديس يوسف يخلد ذكرى ظهور الملاك ليوسف يأمره بالفرار إلى مصر، ومحراب الأبرياء إحياء لذكرى الأطفال الذين قتلوا على يد هيرودس، وكنيسة القديس جيروم الذي ترجم الكتاب المقدس إلى اللغة اللاتينية. على مر السنين تم توسيع المجمع،
واليوم يغطي حوالي 12,000 مترا مربعا. نظرا إلى التاريخ الثقافي والجغرافي، يحمل الموقع أهمية دينية بارزة لكل من الديانات المسيحية والإسلامية. من هناك أخذ النستائق لكنيسة غلوريا في إكليسيس ديو. هذه الكنيسة لديها حدائق جميلة، ولكن لسوء الحظ تم إغلاق الكنيسة. من هناك كنا في طريقنا إلى هيرودس. هيرودس هو موقع قبر الملك هيرودس، وهو واحد من القصور الصحراوية له، وهو يقع على بعد 5 كيلومترات من الجنوب الشرقي لبيت لحم. يرتفع التل 759 مترا فوق مستوى سطح البحر، أعلى قمة في صحراء يهوذا. ومن الغريب أن هذه التلة من صنع الإنسان وتبلغ 60 مترا. يمكن الوصول إلى الموقع عبر القيادة إلى أعلى الجبل. هيرودس الكبير يحكم فلسطين وأجزاء من الأردن الحديثة، لبنان وسوريا. يسمى الكبير على أساس إنجازاته المعمارية. بنيت القلعة في البداية بين 15 إلى 23 قبل الميلاد. تحتوي على 7 طوابق ارتفاعها 35 مترا بجدران عالية، والتي بنيت أعلى التل. في وقت لاحق خبأت الجدران الخارجية التي تواجه التلال وراء الرمال، الأرض التي غطت الجدران من كل جانب. تم حفر الأرض على تلة مجاورة على الجانب الشمالي، والطابقين السفليين تحت الأرض، وتدعمهما أقواس، في حين غطيت الطوابق العليا أسقف خشبية. داخل الحصن توجد القلعة الخاصة بهيرودس مع الساحات والغرف والحمامات. كانت القلعة متصلة بأسفل المدينة عن طريق درج مستقيم، والذي يعتلي جانبها الشمالي الشرقي. يوجد في المدينة السفلى القصر ومباني المكاتب وحديقة رومانية كبيرة والبحيرة. تم تزويد المياه من المدينة السفلى إلى البحيرة من قبل قناة مائية من منطقة في بيت لحم. زودت المياه المدينة العلوية من الصهاريج التي بنيت على الجانب الشمالي الشرقي، وتتغذى من مياه الأمطار. هيرودس الكبير دهش كثيرا عندما أعلن المجوس ولادة الملك العظيم في مملكته، وهكذا أمر بذبح جميع الأولاد الذين كانوا 2 من العمر لأسفل عند بيت لحم والمناطق المجاورة. بناء على هذا الخبر أخذ جوزيف مريم ويسوع وهربوا إلى مصر. كان رجلا وحشيا حيث قتل والد زوجته. كان له أكثر من 10 زوجات و2 من الأبناء. وقبل وفاته بقليل قرر هيرودس إعدام أبنائه أنتيباتر وأرسطوبولس في القرن الرابع والسابع قبل الميلاد، مما تسبب في ضحك الملك أغسطس، حيث قال هيرودس أنه يفضل خنزيره على ابنه، وهي ملاحظة مهينة لأي يهودي. حكم هيرودس لمدة 37 سنة، قام خلالها ببناء العديد من المشاريع الضخمة بما في ذلك قلعة مازدا وهيروديون، وتوفي في أريحا. بعد وفاته واحد من أبنائه هيرودس أنتيباس، وكان أحد المتآمرين في المحاكمة وإعدام يسوع. خلال الثورة العظيمة واستولى على القلعة المتعصبون في 66 ميلادية، حولوا المبنى العام إلى معبد يهودي، وأضافوا 2 ميكافي أو بابتي سمالس، واحد بالقرب من المبنى والآخر بالقرب من البرج الشرقي. وبنوا أيضا مباني تحويلية والتي تم تفكيكها خلال الحفريات. بعد 4 سنوات من الحصار استسلم المتمردين أخيرا دون إراقة دماء الجيش الروماني خلال ثورة بار كوخفا من 132 ميلادية إلى 135 ميلادية، واحتلت القلعة مرة أخرى من قبل مقاتلين من أجل الحرية. وكجزء من تدابير الدفاع لهم حفروا الأنفاق السرية حول الصهاريج واختبأوا هناك. هذه الشبكة الأرضية لأنفاق الهروب واحدة من أبرز الحفريات. تم هجر الموقع حتى القرن الخامس، عندما أقام مجموعة كبيرة من الرهبان في الموقع، شيدوا 4 كنائس في المنطقة.
بعد الفتح العربي في القرن السابع كان الموقع في حالة خراب، وكان يسكن المنطقة البدو في آخر 50 عاما. اكتشفت مقبرة هيروديس العظيم علماء الآثار الإسرائيليين في عام 2007 في هذا الموقع الذي يقع في نفق في منتصف الطريق أعلى تل هيروديون. تتضمن المقبرة تابوت مكسور ولكن لا يوجد أثر للجسم. تتكون هيروديون السفلى عند قاعدة الجبل من العديد من مرفقات القصر ليستخدمها أسرة الملك والأصدقاء وللمكاتب المركزية لمقاطعة العاصمة، ويحتوي على حديقة كبيرة على الطراز الروماني يحيط بها أعمدة وحوض سباحة كبير في وسط الحديقة. كان محاطا من قبل بحدائق واسعة مرتبة ومزروعة. أيونية تحيط بالحدائق من 3 جهات. أروقة واسعة عرضها 6 أمتار. تتكون من أعمدة مزينة بتيجان يبلغ طولها حوالي 250 مترا. بنيت قاعات مساحة كل منها 110 في 10 أمتار على طول الجانبين الشرقي والغربي من حوض السباحة، تغطي مساحة نحو 38 فدانا. كان مخططا لها جيدا، والمباني والحدائق وضعت على محور الشمال والجنوب. هذا المكان يجب أن تزوره خلال زيارتك لبيت لحم. الخليل يسميها الفلسطينيين مدينة الخليل. لا يتم السماح بتأجير السيارات في هذه المنطقة بموجب السلطات الفلسطينية، لذلك أخذت الحافلة من القدس إلى الخليل التي أوصلتني إلى السوق الرئيسي. كان علي أن أسير أكثر من ميل وأن أعبر نقطة تفتيش إسرائيلية للوصول إلى المسجد الإبراهيمي. يسمى أيضا مسجد الخليل، ويعرف أيضا المكان باسم كهف البطاركة. بنيت كل الأبنية الخارجية تقريبا والتي لا تزال تستطيع رؤيتها حتى الآن في القرن الأول قبل الميلاد على يد هيروديس الكبير. لم يتضمن مبنى هيروديس سقفا. يمكننا أن نرى النقش اليوناني على الجدار الذي هو في عهد الملك هيروديس. في 638 ميلادية أصبحت المنطقة تحت سيطرة المسلمين. تم تحويل المبنى إلى مسجد مسقوف، وتم بناء مسجد الخليل على مقبرة صغيرة حيث تقع قبور 4 أنبياء وزوجاتهم. الأنبياء ال4 هم إبراهيم عليه السلام، وابنه إسحاق عليه السلام، وابنه يعقوب عليه السلام، وابنه يوسف عليه السلام. ويعتقد بعض اليهود أن آدم عليه السلام وحواء دفنوا أيضا هنا. يمكنك أن ترى المقبرة التي تحت المسجد من القبة التي تقع قبالة جدار القبلة. ينقسم المجمع عموما إلى 3 غرف بكل منها قبور البطريرك وزوجته، يقال عليها قبور الأولياء أو المقابر، ولكن لا أحد يعتقد أن رفاة البطاركة بها. القبور هي نصب تذكارية للذين دفنوا في مكان قريب. في وسط المجمع ساحة مع رواق من القرن 12 إلى 14، والذي يؤدي إلى الغرفة المركزية التي تحتوي على قبور إبراهيم وسارة. إبراهيم على الجانب الغربي وسارة على الجانب الشرقي. شيدت هذه القبور في القرن 10 أو 11، والمعدلة إلى شكلها متعدد الأضلاع الحالي وإلى شكل القبة في القرن 14. هناك باب واسع بين القبور يؤدي إلى الغرفة الجنوبية الكبيرة والتي تحتوي على قبور إسحاق وريبيكا. المسجد الرئيسي أعيد بناء القبور في القرن 12. المحراب الجميل ومنبر المسجد على الجدار الجنوبي الشرقي. الأوكلس فوق المحراب، والألواح الرخامية من القرن 14. ولا زالت توجد المنصة والسقف المعقود والتيجان والنوافذ العليا من الكلارستوري تتبع القرن 12. إلى اليمين المنبر، وهو مظلة صغيرة أقيمت في القرن 12 فوق مدخل الكهوف. يجب أن يكون أعيد بناؤه بعد أن أغلق المدخل. عبر الغرفة توجد مظلة من القرن 14 بالقرب من مدخل المسجد، وتقف على رمح، والتي أصبحت المدخل الوحيد للغرفة التي تقود إلى الكهف المزدوج بالأسفل.
لا يوجد حاليا أي مدخل لهذه الكهوف. العديد من الناس يحاولون استخدام أضواء الكاميرا لينظروا بالداخل، لكن لا شيء واضح. في ظل الترتيبات الحالية يقتصر دخول اليهود من الجانب الجنوبي الغربي، بينما يدخل المسلمون من الجانب الشمالي الشرقي، ويمنع الدخول إلى ما تبقى من المجمع، يعني أبنير والد الضوء. كان ابن العم الأول الإسرائيلي الملك شاول القائد العام للقوات المسلحة لجيشه، ودفن بالقرب من مسجد إبراهيم. تقع على بعد 6 كيلومترا شرقي مدينة الخليل من خلال عبور المستوطنات الإسرائيلية. أخذني سائق التاكسي إلى القرية العربية بني نعيم، وتقع على قمة تلة هذه المدينة على ارتفاع 951 مترا. وفقا للتقاليد المحلية، هذا المسجد بني فوق كنيسة بيزنطية يحتوي على قبر النبي لوط عليه السلام. هذا المسجد هو مركز البلدة. يقع القبر داخل المسجد المستطيل بساحة داخلية ومئذنة. أول من ذكر قبر النبي لوط كان عالم كاثوليكي القديس جيروم من القدس في القرن الرابع. وفقا للأسطورة الإسلامية، عاش النبي لوط عليه السلام في بني نعيم قبل أن ينتقل إلى سدوم. تم تجديد غطاء الضريح في عام 1410 ميلادية على يد السلطان المملوكي ناصر فرج بن السلطان برقوق، وقبور بناته على التلة المقابلة القريبة. إلى الجنوب الشرقي من بني نعيم يوجد ضريح مخصص لسيدنا لوط عليه السلام، والمعروف باسم مقام النبي الصادق. تدعي أسطورة محلية أن لوط صلى في هذا الموقع وبصمات قدميه واضحة في الصخر. وفقا للأسطورة الإسلامية والتقاليد الكاثوليكية، بني نعيم هو المكان الذي رأى النبي إبراهيم عليه السلام بعد رحيل الملائكة دخان سدوم وعمورة منه، كما يرتفع الدخان من الفرن. من القدس على الطريق الشمالي مررت خلال تل أبيب. هذه المدينة هي تماما مثل أي مدينة حضارية كبيرة أخرى بها ناطحات السحاب. بعد المرور في شوارع المدينة قررت البقاء خلال الليلة في الضاحية، وتعرفت على هذه المدينة بنتانيا. هذه بلدة ساحلية تقع على بعد 15 ميلا إلى شمال وسط تل أبيب. كانت مشاهدة شروق الشمس وغروبها وسماء الليل المائية بالنجوم وسماع هدير أمواج البحر الأبيض المتوسط تصطدم بالساحل مريحة جدا، وكنت بحاجة ماسة لزيادة مستوى طاقتي. في الصباح كنت مستعدا لاستكشاف شمال إسرائيل. في الطريق إلى الناصرة من تل أبيب رأيت هذه المدينة الجميلة حيفا التي تقع على ساحل البحر الأبيض المتوسط، وهذه هي ثالث أكبر مدينة في إسرائيل التي يبلغ عدد سكانها حوالي 300 ألف نسمة، وتقع على بعد حوالي 100 كيلومتر إلى شمال تل أبيب. وقد وصلت إلى التلال القريبة لأحصل على مشهد جميل للمدينة. تعتبر حيفا مثيلة سان فرانسيسكو بسبب شوارعها شديدة الانحدار وقربها من الخليج. تقع على المنحدرات الشمالية لجبل الكرميل وبالقرب من خليج حيفا. يتم تقسيم المدينة إلى 3 مستويات. الأدنى هو مركز التجارة والصناعة بما في ذلك ميناء حيفا، والمستوى المتوسط وهو على سفح جبل الكرمل ويتألف من الأحياء السكنية القديمة، في حين يتكون المستوى العلوي من أحياء حديثة تطل على المستويات الأدنى. تقع الناصرة على بعد حوالي 25 كيلومترا من بحر الجليل، وتقع المدن الرئيسية في القدس وتل أبيب على بعد 146 كيلومترا و108 كيلومتر على التوالي بعيدا عن الناصرة. هذه هي الكنيسة الأرثوذكسية اليونانية البشارة، والتي تعرف أيضا باسم كنيسة القديس جبرائيل. في العهد الجديد وصفت الناصرة ببيت طفولة يسوع، وهي أيضا مركز الحج المسيحي مع العديد من الأضرحة التي تخلد ذكرى أحداث الكتاب المقدس. وفقا لإنجيل لوقا، الناصرة كان قرية وموطنا لمريم عليها السلام، وأيضا موقع البشارة.
عندما قال الملاك جبريل عليه السلام لمريم أنه سوف يكون لها ابن. وفقا للكتاب المقدس كانت الناصرة أيضا المكان الذي نما فيه يسوع من بعد وقت ما في طفولته. في هذه الكنيسة الأعمال الزخرفية الأرمانية القديمة تزين الجدران وتقودنا إلى استراحة أصغر تغطي الجداريات الزخرفية الحديثة الجدران والسقوف للمبنى العلوي الذي بني في القرن ال18. الحاجز الأيقوني لا يظهر المذبح، وذلك تماشيا مع التقاليد الأرثوذكسية الشرقية. يمكن رؤية قبر مؤسس الكنيسة على طول الجدار الشمالي. يوجد المدخل على الجدار نحو الشرق الذي تم حظر مدخله. يمكن الوصول إلى كنيسة صغيرة تحت الأرض من عصر القرون الوسطى، والتي تحتوي على النبع بعد نزول 7 درجات. في نهاية هذا الكهف المقبب المنخفض تم بناء الكنيسة الأصلية في موقع النبع الذي كان المزود الوحيد بالمياه لقرية الناصرة. هذا هو المكان الذي سحبت منه المياه مريم العذراء في وقت البشارة، ومؤخرا في القرن العشرين أكملوه تحت الأرض. من هناك إلى 130 مترا أخرى يظهر في نافورة عامة تعرف باسم بئر مريم. اليوم بئر مريم أعيد بناؤه بشكل لا يحاكي الأصل. تقع كاتدرائية كنيسة البشارة على حوالي 650 مترا من كنيسة البشارة الأرثوذكسية اليونانية. في اللغة العربية تعرف كنيسة البشارة. وفقا للتقليد الروماني الكاثوليكي أخذت البشارة مكانها هنا. في الداخل يحتوي الطابق السفلي على مغارة البشارة. يعتقد الكثير من المسيحيين أن يكون ما تبقى من منزل طفولة مريم الأصلي. بني الضريح الأول على الأرجح في منتصف القرن الرابع. يضم الكهف مذبحا حيث عاشت مريم. كلف الإمبراطور قسطنطين الأول بناء حرم أوسع يخلد ذكرى الأحداث الهامة في حياة يسوع المسيح. تأسست كنيسة البشارة في نفس الوقت تقريبا الذي بنيت فيه كنيسة المهد، مهد السيد المسيح، وكنيسة القبر المقدس، قبر يسوع. الكنيسة الحالية هي عبارة عن مبنى من طابقين شيدت في عام 1969 على موقع الكنيسة القديمة. في الإسلام يعرف يسوع بالنبي عيسى ابن مريم عليه السلام، وهو يعتبر رسول الله والمسيح في الإسلام هو الذي بعث لتوجيه بني إسرائيل بالكتاب الجديد الإنجيل. الإيمان بيسوع وجميع الرسل الآخرين من الله مطلوب في الإسلام. يذكر القرآن الكريم يسوع بالاسم 25 مرة، وهو ينص على أن يسوع ولد من مريم عليه السلام نتيجة لحدوث معجزة والتي حدثت بأمر من الله. للمساعدة في خدمة الشعب اليهودي أعطيت يسوع القدرة على أداء المعجزات مثل شفاء الأعمى وإعادة القتلى إلى الحياة وما إلى ذلك، جميعهم بإذن الله وفقا للقرآن. يسوع على الرغم من الظهور كمصلوب لكنه لم يقتل بالصلب أو بأي وسيلة أخرى، بل رفعه الله إليه. الإسلام يرفض وجهة النظر المسيحية الثالوثية أن يسوع هو الله المتجسد أو ابن الله، أو أنه يكفر عن خطايا البشرية. ويؤكد القرآن أن يسوع كان إنسانا بشريا مثل كل الأنبياء الآخرين، وقد تم اختياره إلهيا لنشر رسالة الله. النصوص الإسلامية تحرم الشرك بالله مشددة على فكرة التوحيد. أعطيت العديد من الألقاب إلى يسوع في القرآن الكريم، أكثرها شيوعا هي المسيح. يؤمن المسلمون بأن يسوع سيعود إلى الأرض قرب يوم القيامة لاستعادة العدل والسلام. بالجوار في قلب الناصرة هناك كنيسة صغيرة تعرف باسم كنيسة المعبد، التي غرقت أرضيتها حوالي 100.5 متر تحت الأرض لأنها بنيت على أنقاض معبد الناصرة القديمة. هنا درس يسوع وصلى. بالإضافة إلى ذلك هذا هو مكان يوم السبت حيث ألقى يسوع خطبته الشهيرة وأعلن نفسه بأنه المسيح لأفراد قريته اليهودية. جبل القفزة أو جبل الانطلاقة من الرب يقع على بعد حوالي 15 كيلومترا من مدينة الناصرة. في اللغة العربية يعرف بجبل كاكوزا. يعتقد البعض أن هذا الجبل الذي يرتفع 395 مترا مكان رفض المسيح الموصوف في إنجيل لوفا.
قوم الناصرة لم يقبلوا يسوع المسيح، كما حاولوا أن يدفعوه من على الجبل، ولكن مر في وسطهم وذهب بعيدا. خلال القرن العشرين كان يستخدم الجبل كمحجر، والآن مهجور. في 14 من مايو 2009 قدم البابا بنديكتوس السادس عشر قداسا في الجبل خلال زيارته لإسرائيل، شارك فيه 40,000 شخص. في هذه الأيام لا أحد يأتي هنا، على الرغم من أن هذا التل يوفر منظرا جميلا للناصرة والمناطق المحيطة بها. كان علي الذهاب إلى شمال مدينة الناصرة، ولكن بأخذ المنعطف الشرقي نحو طبرية توجهنا نحو بحر الجليل، وهو في الواقع بحيرة للماء العذبة، بل هو أيضا أكبر بحيرة في إسرائيل، يبلغ طولها 21 كيلومترا. تتغذى البحيرة جزئيا من الينابيع الجوفية، والتي تقع بالقرب من هضبة الجولان. بالرغم من أن مصدرها للمياه هو نهر الأردن الذي يتدفق عبرها من الشمال إلى الجنوب، بحر الجليل يجذب العديد من الحجاج المسيحيين، لأنه وفقا للعهد الجديد حدثت العديد من معجزات يسوع على شواطئه، بما في ذلك مشيه على الماء، تهدئته للعواصف، وإطعام 5,000 شخص في طابغة. في إبريل 2011 كشفت إسرائيل مسارا لمشي الحجاج المسيحيين في الجليل طوله 64 كيلومترا، يسمى طريق يسوع، وهو يشتمل على شبكة من ممرات المشاة وطرق ومسارات للدرجات تربط المواقع المركزية لحياة يسوع وتلاميذه. ينتهي في كفر ناعوم على شاطئ بحر الجليل، حيث أعطى يسوع تعاليمه. هنا في قرية أبو سنان يقع ضريح النبي زكريا عليه السلام، وتقع البلدة على بعد 40 كيلومترا إلى غرب طبرية، وعلى بعد 13 كيلومترا من نهاريا على حدود لبنان. يعتبر زكريا عليه السلام نبيا في اليهودية والمسيحية والإسلام. القرآن الكريم يذكر 25 اسما من الأنبياء، بما فيهم زكريا عليه السلام، والد يوحنا المعمدان أو النبي يحيى عليه السلام. أبو سنان اليوم هي موطن لحوالي 10,000 نسمة، منهم الدروز. يأتي الدروز إلى هنا بصورة منتظمة لتقديم التعازي إلى النبي زكريا عليه السلام. الدروز ليسوا مسلمين ولا مسيحيين، بل هو دين التوحيد، وأربعة أنبياء تحمل رسالة يهودية مسيحية درزية. الثلاثة الأولى هم موسى، شعيب، ومحمد صلى الله عليه وسلم. وفقا للعقيدة كان رابع نبي حمزة بن علي الأقوى، وكان الزعيم الروحي لمصر لمدة 20 عاما. كان عصره الفرصة الأخيرة للانضمام إلى دين الدروز. بعد ذلك الوقت عليك أن تكون ولدت في الدين لتكون جزءا منه. الدين الدروز له جذور في الإسماعيلية، وهي حركة دينية فلسفية التي تأسست في الخلافة الفاطمية في مصر في القرن العاشر في عهد الحكيم، في الفترة ما بين 996 إلى 1021 ميلادية. ظهر الدروز إلى الوجود ومزج التوحيد الإسلامي مع التأثيرات الهندوسية. بالإضافة إلى ذلك أبقوا غيرهم من الأشخاص النافذين بغض النظر عن دينهم في احترام كبير، كما دعوا للعدالة والإيمان بإله واحد يشمل إخناتون المصري، الفلاسفة اليونانيين، وسقراط وأفلاطون وأرسطو والإسكندر الأكبر. في جميع أنحاء العالم ربما يكون هناك نحو 1,000,000 درزي يعيشون أساسا في سوريا ولبنان. 104,000 في إسرائيل. على بعد 1 كيلومتر في بلدة كفر ياسف يوجد قبر النبي الخضر عليه السلام، في اللغة العربية تعني الخضراء. هو اسم مسلم أعطي إلى النبي إيليا، بينما يعتقد البعض الآخر أنه هو في الواقع سانت جورج. على ذكر ذلك، يعتقد المسلمون أن القديس جورج لا يزال على قيد الحياة، ووظيفته هي توجيه الناس الضائعين، في حين أن النبي إيليا أو النبي إلياس عليه السلام هو ميت. ويزور هذا الضريح أيضا الدروز، على الرغم من أنها تعترف بجميع الأديان السماوية الثلاث، إلا أنهم يعتقدون أن الطقوس والاحتفالات تسببت في تحول اليهود والمسيحيين والمسلمين جانبا عن الإيمان الخالص. قد الدروز على كل أشكال الطقوس والمراسم، ليس عندهم الصلوات اليومية الثابتة ولا الصيام
الأيام المقدسة غير معروفة ولا أي التزام بالحج. يؤدي الدروز حساباتهم الروحية مع الله في جميع الأوقات، ويعتبرون أن آدم ليس أول إنسان ولكن أول شخص اعتقد بإله واحد. الدروز يحرمون أمن لحم الخنزير والدخان وشرب الكحول، في اعتقادهم أن كل شخص يعيش الآن هو تناسخ لشخص عاش في ذلك الوقت. ليس هناك سبب للسماح لهم بالانضمام اليوم، لذلك امتنع الدروز عن الدعوة، ولا يكون لأي فرد في دين آخر أن يصبح دروزي. Finally, I arrived at Nahariya, the northernmost coastal city in Israel, and my final destination. About 5 miles up north is the border to Lebanon. Nahariya was founded by German Jewish immigrants in the 1930s. Construction of homes started in 1933, and the first 2 families permanently settled in Nahariya on February 10, 1935, which is now considered the official founding date of Nahariya. The town was intended to be an agricultural village, but the residents soon realized that agriculture was impractical, and chose to focus on tourism, taking advantage of the natural surroundings and beaches. Nahariya became a development town in the 1950s, after the nearby Ma'abara was integrated. The town hence became a home to many Jewish refugees from North Africa, the Middle East, and Europe. During the 1990s, the city absorbed a significant number of immigrants from the former Soviet Union and Ethiopia. In the late 1990s and early 2000, Nahariya experienced a construction boom. Today, this place is considered a major beach destination.